أهلا بكم في رمية تماس. كل جديد في عالم كرة القدم، من أخبار، صفقات وتصريحات نارية، في دقائق توصلك الصورة كاملة. لا تنسى اللايك والاشتراك، ويلا نبدأ. في آخر تصريحاته الإعلامية، نجم الكرة المصرية وأسطورة الزمالك أحمد حسام ميدو أثار الجدل مرة أخرى بشأن إدارة النادي، الصفقات الجديدة، والقرار الأخير بتعيين المدير الرياضي. فهل فعلا الزمالك في أزمة؟ وهل يمكن لميدو أن يكون على حق؟ الزمالك يحتاج إلى تغيير جذري في طريقة الإدارة. نادرا ما تحدثت عن هذا الموضوع من قبل، لكن الوضع الآن يستدعي التعليق. الإدارة الحالية تحتاج إلى مراجعة حساباتها، خصوصاً مع الصفقات التي تمت هذا الصيف. أنا من الناس اللي عندي إيمان بقدرة النادي على العودة لأفضل مستوى، لكن مش من خلال السياسات الحالية. الصفقات الحالية للأسف مش على مستوى التوقعات. معظم اللاعبين الجدد لا يتناسبون مع احتياجات الفريق، وما قدموه في الملعب مش كفاية لتغيير المعادلة في الوقت اللي لازم نكون أقوياء فيه، خصوصاً في دوري الأبطال. النادي محتاج لصفقات ناضجة أكثر، مش مجرد أسماء. بمنتهى الصراحة، الصفقات الجديدة دي ما ينفعش تلعب في الزمالك. إحنا بنتكلم عن نادي بطولات، مش عن نادي بيجرب لعيبة نص مستوى. فين شخصية اللاعب اللي يلبس تيشيرت الزمالك ويعرف قيمته؟ أنا شايف لعيبة جاية بس عشان تتصور في الاستاد وتكتب على إنستغرام الحلم اتحقق. الحلم إيه يا ابني؟ أنت جاي تحقق بطولات، مش تحقق متابعين. أغلب الصفقات الجديدة ما عندهاش لا شخصية ولا روح ولا حتى إمكانيات فنية تليق بالنادي، واللي جابهم يتحاسب، لأن الزمالك مش مركز تأهيل ولا شركة تسويق لاعبين. لو الإدارة ما صححتش الغلطة دي بسرعة، إحنا رايحين لموسم كارثي. القرار بتعيين المدير الرياضي خطوة كانت متوقعة، لكن كان لازم يتم بعناية أكبر. الشخص ده لازم يكون عنده خلفية قوية عن الزمالك، عن تاريخ النادي، وعن نوع اللاعبين اللي يناسبونه. ما ينفعش نجيب شخص بعين ليحل مكانه دون ما يكون عنده رؤية واضحة. بصراحة لازم الناس تفهم إن الزمالك مش نادي يتعمل عليه تجارب، ومش مقبول إن في ناس بتشتغل في الكواليس لحساب مصالح شخصية. جون إدوارد اللي بقى فجأة مسؤول عن ملف كروي حساس، واضح جدا إن له علاقات مباشرة مع بعض الوكلاء، واللي بيحصل في الصفقات الأخيرة يخليني أطرح